من مستشفى كليفلاند أبو ظبي الإمارات، 31/8/2022. قصيدة الأرض حبلى. ضاقت علي، ضاقت علي كأنها تابوت، لكنما يأبى الرجاء يموت. والصبر يعرف من أنا منذ الصبا، واشمل له في أضلعي منحوت. فنشأت تحت الضيم غير مرفه، ما رعى عن الحرمان والطابوت. وأنا الذي دفن اللئام منابعي، وطوى يدي بسحره هاروت. أرأيت حيا ميتا متماسكا متفائلا وله الأمان قوت؟ هذا أنا، سرقت شبابي غربتي وتنكرت لي أعين وبيوت. أنا نخلة الفردوس جف فراتها، وأنينه وألينها مكبوت. علم أنا والريح باست هامتي، من باركته الريح كيف يموت؟ أمشي جريحا، أمشي جريحا، والعيون مضيئة كبريقها الألماس والياقوت. يا صاحبي لو في الخلاص مذلة، دعني عزيزا في العرين أموت. لا تنثر الأوهام فوق جراحنا، وخيبتاه إذا الأوان يفوت. ألقى بنا القرصان في بحر الردى، إن نحتمي بالقرش هاج الحوت. ألقى بنا القرصان في بحر الردى، إن نحتمي بالحوت، إن نحتمي بالقرش هاج الحوت.